مصلحا ومجددا فارنوا بنذر طاهر وجنان. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح الموعود. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني الكرام، أريد أن أحدثكم عن قصة حياتي وحبي للإسلام، وكيف بايعت الجماعة الإسلامية الأحمدية بعد ذلك. طبعا بداية حياتي عايش في عائلة مسلمة والحمد لله، ولكن تقليدية. وعندما كبرت في المرحلة الإعدادية أردت أن أتعرف على الإسلام بشكل حقيقي وليس تقليدي مثل باقي الناس، فبدأت بشراء أول كتاب صغير. في ذلك الوقت كان ثمنه 35 قرشا سوريا يعني، فهو لتعليم الصلاة. فبدأت في هذا الكتاب الصغير أتعلم كيفية الوضوء وكيفية الصلاة لنفسي، وضعه بجانبي وأقرأ ثم أتوضأ وأتعلم كيف الصلاة، وهكذا إلى أن كبرت وبدأت. بعد أن تخرجت من الجامعة نشأ في قلبي حب الثقافة والتعرف على الإسلام الحقيقي، وبفضل الله تعالى في نفس الوقت بدأت أحفظ القرآن الكريم، فحفظت أجزاء كثيرة منه بفضل الله تعالى، يزيد عن 3/4 القرآن حفظ غيبا. وبعد ذلك نويت أن أحج إلى بيت الله الحرام، فذهبت إلى الحج في عام 1986 بفضل الله تعالى. واعتقادي كان أولا زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم والتبرك بحضرته عليه الصلاة والسلام، ثم الذهاب إلى مكة المكرمة لحج بيت الله الحرام. وفعلا تم ذلك في ذلك الوقت وبفضل الله تعالى. المهم، كنت أصلي إماما في جامع صغير في قريتي وفي حارتي أيضا، وأعلم في نفس الوقت القرآن الكريم. أتعلم عند شيخ كيفية الحفظ وكيفية القراءة والتلاوة، ثم في نفس الوقت كنت أدرب طلابا وعامة الناس لتعليم تلاوة القرآن الكريم، وخاصة بعد صلاة الفجر كل يوم، وخاصة في شهر رمضان المبارك، وأصلي صلاة التراويح إماما في الناس، وهكذا. بعد ذلك بدأت أقرأ التفاسير، والتفاسير كثيرة في اللغة العربية. بفضل الله تعالى أتمكن من شراء الكتب الإسلامية، أنشأت مكتبة في بيتي فيها مئات بل أكثر من 1000 كتاب يعني، وكل أقرأها. كنت لا أترك كتابا هكذا يعني موجود في المكتبة فقط، وإنما أقرأه لأعرف ما فيه. بعد ذلك نشأ في قلبي حب الله تعالى بعد أن قرأت كتاب رياض الصالحين. هذا الكتاب يزيد عن 1000 حديث، فأحببت أن أقلد رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل شيء، في المأكل والمشرب والنوم والاستيقاظ، وعند الصباح وعند المساء، وفي المشي وكل ذلك. يعني كنت أحب أن أقلد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأكون تابعا لحبيبي ورسولي صلى الله عليه وسلم.
بعد أن تثقفت ونشأت هناك عند لدي بعض الأصدقاء والرفقاء من نفس الملة، وكنا نتحدث أحاديث كثيرة، فنشأ لدي هناك أن في الكتب الإسلامية التي نقرأها كل هناك تعارض وتناقض فيما بينها، ولا يمكن أن نتفق على أي رأي فيها. التناقضات كثيرة، يعني إذا أردت أن أسأل أو أن أتحدث عن واحدة منها مثال ذلك مثلا البسملة، بسم الله الرحمن الرحيم، نجد هناك أقوالا كثيرة، منهم من يقول أنها آية، ومنهم من آية من كل سورة، ومنهم من يقول بأنها آية من سورة الفاتحة فقط، ومنهم من يقول أنها ليست آية وإنما هي جزء من آية من القرآن الكريم، جزء من آية يعني ليست آية. هذه ثلاث آراء، فأي من هذه العبارات هي الصحيحة؟ فأردت أن أتعرف على الصح في ذلك، فنشأ في قلبي في أنها البسملة هي آية، بعد أن قرأت طبعا كتب كثيرة، هي آية من سورة الفاتحة ومن كل سورة، والدليل على ذلك أنها مكتوبة في بداية كل سورة من سور القرآن الكريم. ولكن عندما نتناقش مع بعضنا البعض لا نتفق إطلاقا، هذه أحد التناقضات. آتي للتفاسير، عندما كنت أعطي درسا مثلا بالقرآن الكريم أنا للتلاوة، أنا أمامي تفسير الجلالين، أقرأ ما هذه المعاني، يعني مثلا آية رفعنا فوقهم الطور، رفعنا، كلمة رفعنا، الرفع يعني رفع جبل الطور، رفع فوق بني إسرائيل وقال لهم إما أن تؤمنوا بموسى وإما سوف أنزل هذا الجبل فوق رؤوسكم. يعني عندما أقرأ هذا الكلام في التفاسير لا يدخل في القلب. هل يمكن الله سبحانه وتعالى يرفع الجبل إلى الأعلى والناس تحته وسيوقع الجبل فوق؟ يعني هذا الكلام لا يدخل في القلب، وهذا مكتوب في التفاسير. هناك يعني خلافات كثيرة في التفاسير، لا يمكن أن تدخل هذه الأفكار في ذهني. هناك أفكار كثيرة، مثلا نتناقش، أنا أذهب إلى الحج مثلا أو أذهب إلى المدينة المنورة لزيارة قبر المصطفى صلى الله عليه وسلم. هناك من يقول من ينوي هذه النية فهو مشرك. كيف ذلك؟ أنا أنوي زيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم فتقول لي أنك مشرك؟ فأمر غريب جدا. فأقرأ بعض الكتب تقول مثلا زيارة قبر المصطفى صلى الله عليه وسلم هي من أقرب القربات وأحب الطاعات إلى الله تعالى. هذا كلام يدخل في القلب. فهل يمكن أن عندما أذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وزيارته في قبره الشريف أن أزور الأحجار، أحجار المسجد، أم أزور قبر المصطفى وروحانية رسول الله صلى الله عليه وسلم والمكان الذي كان يجلس فيه وكان يصلي فيه وكان يقوم فيه وكان يعظ فيه؟ هناك من يقول لا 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 تنوي ذلك، إذا نويت زيارة رسول الله معنى ذلك أنك مشرك، انوي زيارة المسجد النبوي فقط، لا حول ولا قوة إلا بالله، وكأن الأحجار أفضل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا أمر يعني غريب جدا. هذه من التناقضات. هناك تناقضات كثيرة، مثلا قصة عيسى عليه السلام أين ذهب؟ يعني وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. هناك من يقول ربوة أنه ذهب إلى دمشق، ربوة هناك في منطقة اسمها ربوة في دمشق، أن عيسى ذهب إلى هناك، والكثير يقولون بأنه رفع إلى السماء. يا أخي أعطونا كلمة نفهم أين ذهب عيسى بعد حادثة الصلب. لا يوجد حل لهذه المشكلة إطلاقا. هناك أحاديث مثلا ما المهدي إلا عيسى بن مريم، دخل في قلبي في وقت من الأوقات بأن المسيح عليه السلام هو نفسه المهدي، فبدأت أبحث عن هذا الموضوع، فلجأت إلى كتب كثيرة وأدرس مثلا علامات الساعة، ومنها يأجوج ومأجوج، ومنها الدجال، وهكذا ظهور الدجال وهذه الأحاديث.
فكنت مرة مثلا أقرأ كتاب حول الدجال. هذا الكتاب هو بين يدي، قرأته حوالي 200 صفحة ولم أفهم من هو الدجال، وصاحب الكتاب هو لم يفهم ما هو الدجال، فكيف يفهمني؟ فيقول مرة أنه ابن صياد، وابن صياد هو الدجال، وأن الدجال مات، وأنا لا لم يمت، وأنه باق. طيب أعطني يا أخي أفهمني، هل الدجال موجود أم غير موجود؟ لا يوجد حل لهذه المشكلة إطلاقا. فأنا وضعت الكتاب جانبا وقلت هذا ليس بكلام ولا يمكن أن أثق به إطلاقا. وبعد ذلك يعني استقر في قلبي بأن جميع الكتب التي تكتب بعد عام 1900 لا تصلح لي، والكتب القديمة هي أصح من هذه الكتب التي نقرأها للعلماء المعاصرون. فرجعت إلى كما قيل لي أنك تحب الكتب الصفراء، يعني ورقها أصفر، هي قديمة. نعم، فأقرأ الكتب القديمة، وأيضا لم أصل إلى حل، لا بالتفاسير ولا بمعاني الأحاديث. شرح صحيح مسلم لإمام النووي، تفسير القرطبي، كل هذا يعني لم يقنعني ولم أقتنع. فكنت إماما وأعطي دروس، وهنا نشأ في قلبي أنني أنا أعتقد بأمور لا أستطيع أن أحدث الناس بها، فهل يمكن أن أعيش بين الناس أنا منافق؟ أنا لست منافق، وإنما ظاهري وباطني واحد. فمثلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. هذه الآية الكريمة، فعلمت بأن هذه الآية لا يمكن أن يذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم بجسده الشريف إلى السماء الأعلى، إلى السماوات العلى، لا يمكن. كيف؟ لأن سبحان الذي أسرى بعبده، من الذي أسرى بعبده؟ هو الله، والله معكم أينما كنتم، إذن الله معي، فلماذا أذهب إلى مكان آخر؟ الله معي وموجود معي، فكيف أذهب إلى مكان آخر أتحول؟ معنى ذلك أن أنقض كلام الله وتناقض، هذا الكلام لا يصلح. فنشأ في قلبي بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يغادر فراشه في ذلك الوقت في الإسراء أو المعراج. هذه قصة كبيرة يعني نشأت في قلبي، ولا أستطيع أن أحدث الناس عنها ماذا يقولون عني. إذا قلت لهم بأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يعرج إلى السماء في الإسراء والمعراج فيقولوا أنت كافر. فكيف أعيش بين هؤلاء الناس وهم لا يصدقوني وأنا إمام؟ ما هذا الإمام إذا لم يكن أمام الناس ويستمع الناس إليه ويصدقونه؟ فمرة وعدة مرات من هذه الأمثلة وهذه الأحوال اعتزلت البيت وجلست في بيتي وقلت أنا لا أريد أن أكون إماما لأحد، بل أصلي بنفسي لنفسي لله تعالى. وهكذا ثم اقتنيت دش ساتلايت وبدأت أنظر إلى القنوات. سبحان الله، وجدت قناة MTA الأحمدية ومعها 4 أو 5 قنوات من الهند. استمع إلى الخليفة الرابع ميرزا طاهر أحمد رحمه الله تعالى، ويتحدث طيلة النهار باللغة الإنجليزية إلى الأطفال ويعلمهم ويدربهم، هكذا كل دروسه هكذا، والقناة دائما فيها هذه الدروس. أفهم القليل منه ولا أفهم كثيرا باللغة الإنجليزية. المهم بعد ذلك غابت عني هذه القناة، لا أعرف أين ذهبت، يبدو أن القمر تغير أو هكذا، يعني مكان المجال التقاط القناة. بعد ذلك يعني طالت المدة ووجدت أن القناة تنزل في قمر نايل سات، وبفضل الله تعالى انتظرتها بكل شغف لأن قلبي معه. وعندما رأيت القناة في ذلك الوقت رأيت ميرزا طاهر وخلفه صورة الإمام المهدي، وأنا لم أعرف هذه الصورة التي خلفه هل هي صورته عندما كان شابا أم أنها لغيره، لا أعرف، ولكن علمت بأنه يتحدث عن الإمام المهدي بأنه ظهر، وأن هذه الجماعة تؤمن بأن الإمام المهدي موجود، ولكن لم أفهم الكثير من المعلومات.
لأنه كان يتحدث بالإنجليزية. المهم انتظرت القناة أن تفتح في قمر النايل سات، وفي نيسان بذلك اليوم كان يوم الجمعة، فتحت أول يوما لخطبة أمير المؤمنين ميرزا مسرور أحمد أيد الله تعالى بنصر العزيز. افتتح القناة بصلاة الجمعة في نيسان، أعتقد 20 نيسان أو 21 لا أعرف بالضبط. المهم في ذلك الوقت، المهم في شهر نيسان، بدأت أتابع القناة كل شغف، لحظة بلحظة، درسا بدرس، لقاء بلقاء، حوار وحوار، وحتى بدأ هناك درس حوار المباشر. هذا الحوار المباشر جيد جدا، فاستمعت إليه. فالله أكبر، ماذا يقولون؟ يقولون أن المهدي ظاهر، يقولون بأن عيسى عاش 120 سنة، وأنا عندي هذا الحديث وقرأته يعني وضعه جانبا، ولكن لم أتأكد منه. المهم بدأت أفهم ماذا يقولون، لأنهم يتحدثون باللغة العربية كما تعلمون، يعني قناة النايل سات MTA 3. المهم بعد ذلك تابعتها لمدة 3 أشهر تقريبا، وقلبي مع هذه الجماعة وجسمي وذرات دمي كلها معه، وأصلي وأقول يا رب أرني الحق حقا وارزقني اتباعه. وفي فضل الله تعالى يوم من الأيام، يوم الجمعة كان صباحا، بدأ هناك حديث حول الإسراء والمعراج للأستاذ مصطفى ثابت رحمه الله تعالى، فكان يتحدث عن قصة الإسراء والمعراج ويتناقشون حول هذه القضية أو هذا الموضوع. فبدأت أفهم، قلت في نفسي هذه الجماعة إذا قالت بأن النبي صلى الله عليه وسلم عرج إلى السماء بجسمه فهذه ليست لا تصلح معي، وأما إذا قالوا بأن روح رسول الله صلى الله عليه وسلم هي التي عرجت وهكذا، أو أن هناك رؤية أو كشفا، فهذا شيء أصدقه. فتحدث الأستاذ مصطفى ثابت، وهناك أعتقد شخص اسمه من عائلة قزق، قال الله نور السماوات والأرض. قلت له ما شاء الله، هذا ما أقصده أنا، الله نور السماوات والأرض، فكيف نذهب إلى مكان آخر؟ الله موجود. المهم القضية فهمت أن قصة الإسراء والمعراج بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان له كشفا في هذه القضية، واستقر في قلبي حب الجماعة، وبدأت أتابع كل ما يحصلني من هذه القناة. بعد ذلك اقتنيت جهاز كمبيوتر حتى أتصل بالقناة، طبعا بمشاركة أولادي، ليس معي مالا حتى أشتري جهاز كمبيوتر وهاتف وهكذا، يعني حتى نستطيع أن نتواصل على الإنترنت، ليس عندي إنترنت وهكذا. فدام الوقت مدة طويلة، حتى يعني عدة أشهر، يعني بيعت بالعام 2007، ولكن لم تصل البيعة إلى حضرة أمير المؤمنين صلى الله إلى في آذار 2008 أوائل 2008. المهم عند ذلك الوقت يعني انقلبت حياتي حياة جديدة، وبدأت أشعر بأنني خلقت من جديد، وبدأت أفهم القرآن الكريم بشكل جديد وواضح وجلي مثل الشمس، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركتكم مثل البيضاء ليلها كنهارها. وبدأت تتراءى لي الآيات القرآنية وأنا شغوف بحب معاني هذا القرآن. وقلت لكم بأنني عندما حججت في عام 86، عندما وضعت رأسي في الحجر الأسود الأسعد، دعوت الله تعالى يا رب فهمني القرآن، يا رب حفظني القرآن، يا رب علمني القرآن وتفاسير وتعليم. وهذا بفضل الله تعالى بدأت أفهم آيات القرآن الكريم آية آية من الجماعة. وبعد ذلك بعد أن اتصلت بهم قلت لهم أعطوني كتبا، فجاءوا بعدة كتب، 7 كتب للإمام المهدي والمسيح الموعود عليه السلام، التبليغ مكتوب أحمد، عدة كتب يعني فلسفة تعليم الإسلام، هكذا عدة كتب قرأتها بسرعة، يعني أريد أن المزيد، هل من مزيد من هذه الكتب الرائعة جدا.
والحمد لله أتابع القناة وأتابع الكتب، قراءة الكتب، حتى بعد ذلك قرأت جميع الكتب التي ترجمت إلى اللغة العربية، ويزيد عددها عن 70 كتابا بفضل الله تعالى. واستقر قلبي بأن الإمام المهدي والمسيح الموعود هو سيدنا أحمد ميرزا غلام أحمد عليه الصلاة والسلام، وأن الجماعة الإسلامية الأحمدية هي الخلافة على منهاج النبوة التي وعد بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم سكت، أي أنها ستكون إلى يوم القيامة. رزقنا الله حب الخليفة والخلافة على منهاج النبوة، ونستمر بهذه الدعوة إلى الممات. أذكر قصة صغيرة، يعني كيف بايعت عائلتي. مثلا هناك لدي البنت الكبيرة، ذهبت لزيارتها بعد أن سمعتني بأنني أتابع قناة MTA 3 العربية، فهي أيضا تفتح على هذه القناة وتتعلم منها. فبعد مدة ذهبت لزيارتها فوجدتها تحفظ أبيات من الشعر للمسيح الموعود عليه السلام، فطار عقلي من الفرح. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله ما شاء الله، يا عين فيض الله والعرفان، يا سلام يا سلام، تحفظ هذه الأبيات أكثر مني تهتم. فتعجبت بها وأحببتها كثيرا. وثم تلتها ابنتي الثانية أيضا متزوجة، جاءت لزيارتي مرة وقالت لي: بابا أنا أريد، جئت إليكم ليست زيارتكم، وإنما جئت لأفهم عن الجماعة الإسلامية الأحمدية، اشرح لي كل شيء. فأنا بحب وشغف لأن أعرف كل شيء عن هذا الموضوع. فبدأت أن أشرح لها هذا ووضحت لها الكلام، ففرحت وانبسطت كثيرا، وقالت: إن شاء الله أنا أيضا سوف أبايع، ولكن أريد أن أتمكن أيضا وأن أستمر برؤية هذه القناة وماذا يقولون وهكذا. نعم، وكذلك العائلة يتابعون هذا الأمر بفضل الله تعالى. بعام 2010 بايعت جميع عائلتي، الزوجة والبنات كلهم سوية، وكان ابني قد بايع بعدي مباشرة، ابني الكبير محمد. والحمد لله الآن عائلتي كلها بايعت المسيح الموعود والجماعة الإسلامية الأحمدية على يد مسرور أحمد أيد الله تعالى بنصر العزيز، وعددها 11 ولدا. وأيضا بناتي المتزوجات أيضا أزواجهم بايعوا، وكذلك بايع أخي وأختي أيضا، وعائلة أخي وأختي، وهكذا. يعني الحمد لله، يعني بدأوا يصدقون هذا الأمر هذه الدعوة التي جاءت من عند الله سبحانه وتعالى. أذكر قصة مثلا، زوج ابنتي هذه التي تحدثت عنها الكبيرة، عندما كانت تتابع القناة وتحفظ أبيات من الشعر التي تخرج من القناة، أناشيد دينية، كان زوجها يعني يصادق شخصا وهابيا وإخوانجيا، فعارض في البداية كثيرا، وحتى وصل إلى مرحلة سأل شيخا وقال له: يجب أن تطلقها لأنها كافرة، الأحمدية ليست أحمدية، وأن هؤلاء قاديانيون كفرة، فيجب أن تطلق زوجتك. فأنا عندما جاءني هذا الخبر يعني أردت أن أقابله، فقابلته وتحدثت له، قلت له: المشايخ لا يعرفون ذلك، هل زوجتك كافرة؟ قال: لا. فقلت له: كيف يقولون لك بأنها كافرة؟ قال: أنا لا أعرف، هكذا قالوا، نحن يجب أن نستمع كلام المشايخ. فأخذ بين أخذ ورد، تركته مدة ثم أذهب لزيارته، ومرة من يعني لم تكن بعيدة ذهبت إلى بيت ابنتي، وكان زوجها يعمل سائق سيارة بالأجرة، وكنا نقرأ القرآن سوية في ذلك الوقت، وبدأنا نقرأ القرآن. ثم بعد حوالي نصف ساعة جاء زوجها، سلم وجلس ونحن نقرأ القرآن أنا وابنتي. سبحان الله، يعني كانت صدفة أن كنا نقرأ في سورة الإسراء،
ووصلنا إلى الآية إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. فوقفت عند هذه الآية وبدأت أتحدث مع صهري عدنان، فقلت له ماذا تقول؟ الله يقول إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. فأنت يا أخي مسلم وأنا مسلم بفضل الله تعالى أيضا، ولكن المسلمون يؤمنون بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد سحر. ولكن انظر ماذا يقول الله، الظالمون، إذن المسلمون ظالمون الآن، فيجب أن تفهم هذا الموضوع. وبدأت أن أشرح له بأن ليس جميع أحاديث في البخاري ومسلم وغيره ليست صحيحة، بعضها يعني البخاري ليس نبيا وكذلك مسلم ليس نبيا، فيصيب ويخطئ، والأحاديث وضعت بعد 100 سنة و150 سنة وأكثر من ذلك. ولكن الناس نشأ عندهم اعتقاد بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد سحر. فماذا تقول؟ فقال هذا لا يمكن، أنا لا أصدق بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد سحر، ولكن الآن سوف أسأل شيخي. عنده شيخ، والشيخ سبحان الله هو من تلاميذي ولكنه يعارضني. يعني أنا علمته تلاوة القرآن وهو يصلي في مسجد آخر، فأخذ الهاتف ورن عليه وتحدث معه، فقال شيخي يعني أريد أن أسألك هل سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال له شيخ نعم قد سحر ما يزيد عن 6 أشهر. قال رسول الله سحر؟ قال نعم سحر. فتعجب صهري من هذا الكلام، قال له يعني كيف ذلك؟ هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يجري عليه هذا الأمر؟ فقال له نعم جرى عليه وكأنه مرض وهكذا، يعني بدأ يهون عليه لأنه الرجاء وجده قد اندهش. ثم أغلق الهاتف فقال لي صهري بالحرف الواحد يعني أنا لم يجري علي السحر، هناك الكثير من أقربائي أرادوا أن يسحروني ولم يستطيعوا، فكيف سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ معنى ذلك أنا لست من هؤلاء، أنا من جماعتكم. أنا سررت والحمد لله. فبعد أيام يعني جاءني وقال أريد أن أبايع، فذهبنا وبايع أيضا على الورق وبايع الحمد لله. وهذا الرجل يعني كان صادقا، والله سبحانه وتعالى من عليه وأكرمه بفضله، وكان سائق بالأجرة، أصبحت سيارة كاملة له بعد سنة أو سنتين يعني تقريبا، أصبح يملك السيارة كلها. وقال لي هذه من بركة الجماعة الإسلامية الأحمدية، وكان يأخذنا إلى صلاة الجمعة، نحن نصلي لوحدنا الجماعة الإسلامية الأحمدية، يأخذنا رجالا يعني نذهب إلى صلاة الجمعة، وأيضا يأخذ النساء إلى مكان آخر لتجتمع مع رئيس إماء في منطقتنا في حلب، فأيضا ولا يأخذ أجرة، يعني لله بالله. هكذا كان، والله سبحانه وتعالى رزقه الشهادة، يعني قتل على يد المسلحين في حلب عندما حصلت هذه الأمور، يعني احتجزوه وقتلوهم رحمه الله تعالى، وهو من الشهداء إن شاء الله تعالى رحمه الله تعالى. عدنان كردي. उसके बाद मैं कुछ जनाजे गायब पढ़ाऊँगा। पहला जनाजा है मुकरम अदनान मोहम्मद दीप कुर्दिया साहब, जो हलब के रहने वाले थे सीरिया के, उनका, जिन्हें दो 2013 में सीरिया की एक दहशतगर्द तंजीम ने अगवा किया था, उसके बाद शहीद किया। अदनान साहब की पैदाइश 1971 में सीरिया के शहर हलब में हुई। 2003 में उन्होंने खातून तमाज़र साहिबा से शादी की। अदनान साहब के ससुर यासीन शरीफ साहब 2007 में बैत करके जमात में शामिल हुए। फिर इनकी तबलीग से इनके बच्चों के अलावा इनकी बेटी तमाज़र भी अहमदियत की सदाकत की कायल हुई, और अदनान साहब के घर में अहमदियत के बारे में बातें होने लगीं। लेकिन अदनान शहीद साहब पढ़े लिखे न थे, अक्सर मौलवियों के पीछे चलते थे। जब इनकी बीवी ने 2010 में बैत कर ली
تو مولویوں کے اکسانے پر انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر تو گھر میں ایم ٹی اے دیکھے گی یا احمدیت کے بارے میں بات کرے گی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ ان کے سسر یاسین شریف صاحب انہیں قرآن و سنت کے حوالے سے سمجھاتے تھے تو خاموش ہو جاتے، جب مولویوں کے پاس جاتے تو پھر بھول جاتے ساری باتیں۔ شہید کے سسر کہتے ہیں کہ 2011 کی بات ہے کہ میں ان کے گھر میں ان کی بیوی یعنی اپنی بیٹی کے ساتھ مل کر قرآن پڑھ رہا تھا۔ اتنے میں عدنان بھی کام سے واپس آ گیا اور ہمیں قرآن پڑھتا دیکھ کر کہنے لگا کہ پڑھتے رہیں کیونکہ میں آپ کی تفسیر سننا چاہتا ہوں۔ ہم اس وقت سورہ بنی اسرائیل کی آیت پڑھ رہے تھے کہ اذ یقول الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا۔ یعنی جب ظالم لوگ کہتے ہیں تم ایک ایسے شخص کی پیروی کر رہے ہو جو سحر زدہ ہے۔ کہتے ہیں میں نے عدنان سے کہا، سسر ان کے کہتے ہیں عدنان سے کہا کہ قرآن کہتا ہے کہ وہ لوگ ظالم ہیں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ تہمت لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ آپ سحر زدہ تھے، مگر بعض مسلمان اس بات کے قائل ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا، جبکہ جماعت احمدیہ کا عقیدہ ہے کہ یہ بات قطعاً غلط ہے اور ایسی کسی روایت کو قبول نہیں کیا جا سکتا۔ عدنان نے یہ بات سنتے ہی حسب عادت فوراً فون اٹھایا اور اپنے مولوی سے پوچھا کہ کیا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا؟ مولوی صاحب نے کہا ہاں ہوا تھا اور اس کا ذکر بخاری میں ہے۔ عدنان صاحب نے کہا کہ میں ایک عام سا اور گناہ گار سا آدمی ہوں۔ مولوی کو انہوں نے جواب دیا کہ مجھے معلوم ہے کہ میرے بعض قریبی اشخاص نے مجھ پر جادو کرنے کی کوشش کی لیکن مجھ پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا، جبکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ کے مقرب ترین اور محبوب ترین رسول تھے، پھر میں یہ کیسے مان لوں کہ بعض لوگ ان پر جادو کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ کہہ کر انہوں نے فون بند کر دیا اور ان کی اہلیہ کہتی ہیں کہ اس واقعہ کے کچھ دن بعد عدنان سوچ بچار کرتے رہے، پھر ایک روز مجھے کہنے لگے کہ میری خواہش تھی کہ میری بیوی اچھے اخلاق اور اعمال کی مالک ہو۔ میں نے دیکھا ہے کہ جب سے تم نے احمدیت قبول کی ہے تمہارے اندر بہت نیک تبدیلی واقع ہوئی ہے، نیز بچوں اور میرے رشتہ داروں کے ساتھ بہتر اخلاق سے پیش آنے لگی ہو۔ یہ تاثیر خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس لیے میں بھی اس مبارک جماعت میں شامل ہوتا ہوں۔ چنانچہ انہوں نے بیعت کر لی۔ شہید کی اہلیہ بیان کرتی ہیں کہ ایک تنظیم، شدت پسند تنظیم کے بعض ارکان جو جماعت کے خلاف نہایت اہانت آمیز باتیں کیا کرتے تھے، مجھے ان کی باتیں سن کر بہت دکھ ہوتا۔ جب میں اس کے بارے میں عدنان کو بتاتی تو وہ کہتا کہ انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو اور کبھی ان سے بحث نہ کرنا، ہمارا کام صرف ان کے لیے دعا کرنا ہے۔ پھر 20 جون 2013 کو اس تنظیم کے بعض ارکان نے عدنان کو اغوا کر لیا اور تقریباً 2 ماہ کے بعد انہیں گولی مار کے شہید کر دیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ شہادت کے وقت ان کی عمر 42-43 سال تھی۔ کہتی ہیں گو مجھے ان کی شہادت کے بارے میں خوابیں تو آ رہی تھیں لیکن ایسی کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی تھی۔ ایک روز ہمارے علاقے کے مخالفین میں سے ایک شخص نے مجھے کہا کہ کیا تم ابھی تک اپنے خاوند کا انتظار کر رہی ہو؟ وہ نہیں آئے گا کیونکہ اسے قتل کر دیا گیا ہے۔ ہم نے اسے بتیرا سمجھایا تھا کہ احمدیت چھوڑ دو، لیکن وہ یہی کہتا تھا کہ میں احمدیت نہیں چھوڑوں گا خواہ میری گردن کٹ جائے۔ اس لیے وہ شہادت تو بڑی پرانی ہو گئی ہے لیکن پتہ کیونکہ ان کو اب چلا ہے، اس لیے جنازہ ادا کیا جا رہا ہے۔ شہید کی اہلیہ لکھتی ہیں کہ شہید نیک سالے اور نمازوں کے پابند تھے، ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کرتے، ایک ہمدرد اور محبت کرنے والے شوہر اور شفیق باپ تھے۔ بچوں کی دینی تربیت کی ہمیشہ انہیں فکر رہتی، ہر ایک کی مدد و خدمت کرنے والے اور صلہ رحمی کرنے کا جذبہ رکھتے تھے، سے مالا مال تھے، چندوں میں باقاعدہ اور سب سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے۔ ان کے سسر کہتے ہیں کہ قبول احمدیت کے بعد اس میں ایک عجیب اخلاص پیدا ہو گیا اور انہوں نے اپنی ویگن احمدیوں کے لیے وقف کر دی۔ جمعہ کے روز احمدیوں کو مختلف مقامات سے نماز سینٹر میں لاتے،
پھر واپس بھی چھوڑتے. اسی طرح مستورات کو بھی اجلاس کے لیے صدر لجنہ گھر تک لانے اور واپس چھوڑنے کے لیے اپنی خدمات پیش کرتے. احمدی احباب انہیں کرایہ دینے کی کوشش کرتے تو وہ لینے سے انکار کر دیتے، اور اگر بہت اصرار کوئی کرتا تو تیل کا خرچ لے لیتے. چندہ جہات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے اور اکثر کہا کرتے تھے کہ ان چندوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میرے کام میں بہت برکت ڈالی ہے. اور اس کی مثال وہ دیتے ہیں کہ انہوں نے کسی کے ساتھ مل کر ایک ویگن خریدی تھی جو چلایا کرتے تھے، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں توفیق دی کہ انہوں نے پارٹنرشپ سے علیحدہ ہو کے وہ ساری ویگن خود ہی خرید لی. ان کی ایک اور رشتہ دار ہیں، ان کی وہ کہتی ہیں کہ صلہ رحمی کا وصف میں بہت نمایاں تھا. کہتی ہیں جب فسادات بڑھے، جنگ کی صورتحال پیدا ہوئی ہمارے علاقے میں، جب حالات بہت خراب ہوئے تو روٹی نایاب ہو گئی، اور اگر کہیں ملتی تھی تو بہت مہنگی ملتی تھی. ایسے حالات میں عدنان شہید تمام رشتہ داروں کی خدمت میں مامور تھے. وہ دور دراز کے علاقوں سے روٹی لا کر ہمیں دیا کرتے تھے. شہید نے اپنے پیچھے بیوی اور 5 بچے چھوڑے ہیں. 2 بیٹیاں ان کی پہلی مرحومہ بیوی سے تھیں، جبکہ 2 بیٹے اور 1 بیٹی دوسری بیوی سے ہیں. اللہ کے فضل سے یہ سب لوگ کینیڈا پہنچ چکے ہیں. المهم هذا زوج ابنتي الكبيرة، يعني قضى ما قضى. طبعا هناك لا نستطيع في سوريا أن نقول نحن أحمديون، فكيف نعيش في هذا البلد؟ حسبي الله ونعم الوكيل. نسأل الله تعالى أن يفهم المسلمين جميعهم الإسلام الحقيقي، وأن يعوا ما يقولون، وأن يعرفوا زمانهم. هذا الزمان زمان الفتن، زمان ظهور الدجال، وأن الدجال أمة وليس شخص واحد يا جماعة. فنسأل الله تعالى أن يفهم هؤلاء الناس الدين الحقيقي والدين الصحيح، ويبايعوا إمام الزمان ويسيروا في الخلافة على منهاج النبوة التي وعد بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجزاكم الله كل جزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. If you have not yet subscribed, make sure to subscribe and click on the bell icon so you can get notifications for every new video. Also make sure to like and comment on the video and follow on Twitter and Instagram. سفينا صل على محمد.